3 أطفال مرضى تليف الكيسي يعانون باستمرار من ضيق التنفس. هذه عبد الله وفارس في مستشفى عبد العزيز الرنتيسي، بعيش فيهم كل فترة في الشهر، يعني مرتين 3 بفوت فيهم. عبد الله عنده الرئتين بيستفرغ دم وعنده تليف الكبد. بتمنى يعني بطلب من أي حد يسمعني أو يشوفني إنه يقف مع مرضى التليف الكيسي في قطاع غزة ويساعدهم باستمرار توفير العلاج لهم، توفير الفيتامينات، بتوفير الأجهزة الطبية اللي تلزمهم، توفير يعني الحياة إنهم باب التعلق الاب بابنه، الام بابنها، انه الطفل يعيش شهر شهرين يبقى، وانا حزعل عليه لكن بيكون اهون علي من انه يكبر زي ابني الله يرحمه محمود، عاش تقريبا 12 سنه 11 سنه و13 اسبوع، وانا بحكي معاكي وانا كاني شايفه قدامي بيطلع فيا. فهذه معاناه والم احنا بنعاني منه، عشان هيك بنطالب انه الاهتمام. طبعا في فيتامينات يعني مش موجوده في وزاره الصحه في المستشفيات، فبيقولوا لنا اشتروهن وغاليات هذول، فمش قادرين يعني لو من يوم المرض وفيش له اسنان، يعني اسنان وطواحينه رايحه نقص فيتامينات، فمش قادر اجيب له يعني انا. طب ايش اسوي يعني في الحاله؟ لما شخصوها سيستم فايبروسيس شو عملتوا معها؟ والله هينا بنعالجها، يوم في علاج واحيانا ما فيش علاج، والادويه يعني تكون متوفره لها، يعني تعيش زيها زي باقي الاطفال العقد الثانيه، يعني هي بتطالبش بشيء كثير، يعني حقها هذا كطفله حقها. انا بعاني من الضغط الرئوي وانا بتعب كثير. كنت انا بالاول كنت اجري والعب وامارس حياتي، بس من عند الضغط الرئوي اول ما اجى صرت ازرق وصرت ما اقدرش امشي من الان الا في الاكسجين، ومن الضغط الرئوي هذا صرت عن زي هيك. فايش في بيحبوا البلاد اللي برا يقدموا لنا اياه فيهم الخير. عندكم أجهزة تبخيرات؟ جهاز واحد. تبخيرات الأدوية اللي بتستعملوها للتبخير موجودة عندكم؟ مش كلها. وكريون وفيتامينات بتاخذوا؟ ناخذ كريم بس الكريم رخيص قليل. طب شو بتعملوا لما يكون الكريون قليل؟ نضطر نقعد في الدار عشان نست الحمام زي هيك. الهضم تعب شوي. خففوا بالكمية؟ خففها. ناخذ مثلا يومين 40 ممكن 35 زي هيك. بتقسموا بيناتكم؟ كثير احنا بنعاني كثير معنا، يعني في ناس مدرتها تحط كهرباء خارجيه، انا شو قدرت احط كهرباء خارجيه، تطلع عندي 8 ساعات كهرباء وقعدت 12 ساعه كهرباء. طيب لما ما يكون في كهرباء كيف بتعطيها التبخيره؟ كيف بدي اعطيها؟ بدنا نطلع فيها بس هي تتنازع وما بنزع معاها، كيف بدي اسوي؟ كيف بدي اعطيها التبخيره؟ يعني ما بتاخذ؟ كيف بدي اعطيها؟ كثير نقص عندها، بتعطي فرصه انه يعيش طفل طبيعي يقدر يمشي، يقدر يقيم نفسه، يتنفس زي اي طفل. طبعا الاثنين مرضى تليف الكيسي. على أي عمر تشخصوا؟ محمد على 3 شهور و 7 شهور. يعني بكير تشخصوا؟ لأنه كان عندي طفل سنة 2000 توفى بدون تشخيص. طيب والكريون بتوفر كل الوقت؟ الكريون بتوفر لفترات وبنقطع فترات، يعني اجت لنا فترة ب 2015 قطع تقريبا 8 شهور. 8 شهور بدون كريون؟ بدون شو عملتوا؟ أنا بالنسبة إلي يعني كنت أقول في بدايل إنه في فواكه بنعطى بدون كريون، الخضار المسلوق مش معمول زيت معمول شيء بدون كريون، يعني كنت تعطي الأشياء اللي مش بحاجة للكريون. طبعا أثر على وزنهم، أي وزنهم ينزل. بالنسبة للمحلول الملحي المركز اللي 7% 3% مش موجود، احنا بنعمله، ما بعرفش اذا طريقة معقمة او طريقة مش معقمة. انتوا بتحضروه بالبيت؟ انا بحضره بالبيت عن طريق الملح واللي بضيفه. طبعا انا بعرف الاكل يعني بس عانتنا في غزة كهرباء، أدوية، تشخيص، متابعة للمرضى نفسهم. يروح على المدرسة علي؟ هو راح أول شهرين كان توجيهي وتعب وما كملش دراسته، قعد في الدار وما كملش دراسته. كيف بنقدر نساعدك يا علي؟ عن طريق التبخير والأدوية، بس يعني عنا مش متوفرة كمية كافية.